السلام عليكم متتبعي قناة كوزينة لوكس. كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وبصحة جيدة إن شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نقدم لكم فيه تشيز كيك اللي في الصراحة ولا أروع شكلا ومذاقا. كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو كيجي رائع، وكنتمنى أنكم تجربوه وأنه ينال الإعجاب ديالكم. ندوزو دابا للمقادير وطريقة التحضير، فرجة ممتعة. بالنسبة للمكونات فغادي نحتاجو 4 بيضات اللي يكونوا بدرجة حرارة المطبخ. غنحتاجو كذلك 3 ملاعق كبيرة من الماء الساخن، 180 غرام ما يعادل كأس عنبة من السكر. كنحتاجو كذلك ملعقة كبيرة من الفانيلا، سكر الفاني يمكن لكم تستعملوا كذلك الفانيليا السائلة. وكنحتاجو 170 غرام من الدقيق الخاص بالحلويات يعادل كأس عنبة ونصف. ثم كنحتاجو ملعقة ونصف من خميرة الحلويات. بالنسبة لطريقة التحضير فكنطربوا البيض مع الماء الساخن، السكر وسكر الفاني. هنايا الدور ديال الماء الساخن غادي يخلي لنا البيض ديالنا يطلع بكل سهولة. نطربوهم مزيان لمدة 3 دقائق حتى يطلع لنا الخليط. والباتر ديالنا نديروه على اقصى درجة. وهنايا من بعد ما طلعنا البيض وباقي المكونات وتحصلنا على هذا الشكل هذا، دابا غادي نغربلو الدقيق وخميرة الحلويات على الخليط ديالنا. ثم باستخدام ملعقة غادي ندمجو المكونات ديالنا على هذا الشكل مزيان حتى يندمجوا لينا. كيجي الخليط ديالنا خفيف على هذا الشكل هذا. ثم كنوجدو المول اللي يكون مفرش بورق الطبخ او مدهون بالزبدة. انا درت هذا المول هذا اللي درتو على سمك 26 سنتي، وكنفرغوا فيه الخليط ديالنا. كنصوبوا فيه الخليط على هذا الشكل وكندخلوا المول ديالنا للفرن اللي يكون مشعل مسبقا على درجة 180. ما كتاخدش بزاف، يعني انا خدت معايا 12 دقيقة. كتطيب بكل سهولة. وهنايا من بعد ما طابت ليا الكيكة ديالي وتحصلنا على كيكة ناجحة كيف ما كتشوفوا معايا. كيجي السمك ديالها على هذا الشكل وكتجي خفيفة وهشة في الصراحة. ثم كنفزقوا شوية ورق المطبخ بالماء وكنغلفوا به الكيكه ديالنا ونخليوها جانبا باش تبرد. انايا الدور ديال هاد ورق المطبخ انه ما غاديش يخلينا الكيكه ديالنا تيبس. بالنسبه للمكونات الكريمه فغادي نحتاجو 600 ملل من الكريمه السائله، مثبت الكريمه ما يعدل 6 ملاعق، 500 غرام من الكوارك او الجبن الدسم، يمكنكم تعويضه بجبن الفيلادلفيا، و250 غرام من الكوارك النوع الثاني كيكون الدهون ديالو 40%، و8 غرام من بودرة الأجار أجار. نحتاج كذلك 2 باكيات من المندرين المعلب، وكنحتفظوا بالعصير اللي كيكون فيه. هي وزنت 200 ملل.
ما كنحتاجو ملعقة كبيرة من الفانيلا اكستراك او الفانيليا السائلة، يمكن لكم تعوضوها بسكر الفاني ما يعادل 16 غرام. كنحتاجو السكر 180 غرام ما يعادل كأس عنبة مملوء جيدا. المرحلة الأولى كنطربو الكريمة السائلة. أنا بصراحة كنت دايرها في المجمد، خاصها تكون باردة مزيان. ثم كنضيفو ليها مثبت الكريمة وكنطربوهم مزيان حتى كنتحصلوا على كريمة ثابتة. وهنايا من بعد ما طربنا الكريمه ديالنا وتحصلنا على كريمه ثابته، هنايا كنوري لكم انها الكريمه كتكون ثابته. دابا غادي نغطيوها وندخلوها للثلاجه على ما نوجدوا المكونات الاخرى. وهنايا كنهزوا العصير اللي استخرجناه من العلب ديال المندرين وكنضيفوه للكاسرول ديالنا او شي جاميله. كنضيفو عليه الاكار وكنخلطوا المكونات ديالنا مزيان، كنحركوهم على هذا الشكل باش يذوب الاكار في عصير البرتقال، ونضيفوهم على النار غير يغلي لينا الخليط، ونهزوه من على النار باش نضيفوا ليه المكونات الاخرى. وهنايا من بعد دقيقتين غلى لينا الخليط. دابا غادي نهزوه من على النار ونحطوه على سطح العمل. واللي زوين في هاد الاكار اننا ما محتاجينش نخليوه يبرد، بالعكس غادي نضيفوا المكونات ديالنا على هاد الشكل. هنايا كنضيف الكوارك، غنضيفو على هاد الشكل هذا، ونخلطو المكونات. ثم كنضيفو عليه هاد النوع الثاني من الكوارك. نتوما يمكن لكم تستعملوا غير نوع واحد كيكون كافي، غير انا هاد النوع الثاني اللي فيه 40% ديال الدهون كريمي، فكيخلي لينا الكريمه ديالنا تجي شويه كريمي، يعني ما كتجيش عاقده بزاف. وكنخلطوا المكونات ديالنا كامله على هاد الشكل. وهنايا من بعد ما خلطنا النوعين ديال الكوارك مع الاكار، دابا غادي نضيفو ليهم السكر على هاد الشكل هذا ونخلطو مزيان. نخلطو السكر ديالنا مزيان باش يذوب لينا تماما في الخليط. ثم كنضيفو عليه هاد الملعقه ديال الفانيلا اكستراك او الفانيلا السائله، ونخلطو. وهنايا هزينا الكريمه السائله اللي كنا درناها في الثلاجه ونبداو نضيفوها شويه بشويه. هنايا الا كان الخليط ديال الجبن والاكار مازال سخون خليوه حتى يبرد شويه عاد ضيفوا عليه الكريمه. يعني انا على ما كنت كنخلط المكونات كان كلشي برد. ودابا غادي نضيف عليه الكريمه السائله على هذا الشكل. نضيفو ونخلطو. انا هنايا جاني هاد الكاسرول شويه صغير، داكشي علاش غادي نضيف المكونات ديالي كاملين في الاناء الثاني ونخلطو مزيان. هنايا كنخلطو حتى يندمجوا لينا المكونات ديالنا كامله.
هاد الكريمه كتجي بنينه بزاف، غير جربوها البنات، يعني غادي تعجب لكم انا متاكده. وهنايا رجعنا للكيكه ديالنا اللي غادي نقطعوها على جوج. هنا في الاول انا قطعت ليها هاد الفوق ديالها باش يجي لنا في الشكل متساوي، ثم قطعتها على جوج على هاد الشكل. دابا غادي نفرغوا فيها الكريمه ديالنا. انا هنايا فرغت فيها النص ديال الكريمه، كنكبوا عليها على بهذا الشكل هذا وكنصاوبوه، ثم غادي نهزوا المندرين ديالنا ونوزعوها عليها، نوزعوها عليها كامله على هذا الشكل. انا وزعته بشكل يعني عشوائي باش مني نقطعوه تجينا المندرين في الوسط بين الكريمه. وهنا من بعد ما وزعت المندرين ديالنا، دابا غادي نفرغوا عليه الجزء الثاني ديال الكريمه ديالنا على هذا الشكل، ونصاوبوها على هذا الشكل هذا. وهنايا كنهزو الطبقه الثانيه ديال الكيك وكنقطعوها. انا كنفضل انني نقطعها باش كتجيني سهله ملي نديرها فوق الكريمه. ثم كندخلوها للثلاجه على الاقل 4 ديال السوايع، يعني على الاقل، او ليله كامله كيكون احسن. وكنصاوبوها عليها من الفوق ثم كندخلوها للثلاجه. وهنا من بعد ما خليت الكيكه ديالي ليله كامله في الثلاجه، دابا نمروا لطريقه التزيين والمكونات. بالنسبه للمكونات فغادي نحتاجو كميه من المندرين المعلب، السكر كلاسي، وهنا عندي الكريم شانتي، بودره الكريم شانتي اللي ضفت ليها الحليب وضربتها مزيان، وضفت ليها ملون برتقالي. هذه هي الكيكه ديالنا من بعد ما خرجناها من الثلاجه. خليتها انا ليله كامله في الثلاجه. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا الكريبه ديالنا كتجي ثابته. ودابا غادي نبداو بالتزيين ديالها. طريقه التزيين كتبقى اختياريه، انا زينتها على هذا الشكل هذا، وانتم تقدروا تزينوها على ذوقكم. درت عليها هذا السكر كلاسي على الوجه ديالها كامل بهذه الطريقه، ثم شكلت عليها على شكل وريدات صغار على هذا الشكل هذا. كيجي الشكل ديالها زوين بالكريمه. وهنا من بعد ما زينتها بالكريمه على هذا الشكل هذا، دابا غادي نزينوها كذلك بالمندرين على هذا الشكل هذا. كيجي الشكل ديالها زوين وراقي. نخليكم دابا مع الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبتكم هذه الكيكه ديالي ما تنساوش تخليوا لي لايك، واللي باقي ما اشتركش كنقول له مرحبا بك، اشترك في القناه وانضم للعائله، وخليوا لي في التعاليق الرأي ديالكم. الى وصفه اخرى ان شاء الله. بسلامه.